السلام عليكم، جمعة مباركة، مسيتكم بالخير، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم جبت لكم la recette تاع بنيون يتحضر تمتم ويحمر لكم وجوهكم قدام ضياف. الا ما كان عندكم والو في الدار تقدروا ديروا هاد la recette تمتم توجد لكم. Voilà، هاد البنيون بالقطايف يجي بزاف بنين ومقرمش على البنيون العادي. Donc هنايا واش عندي؟ عندي قطايف محمصين، تقدروا تحمصوهم في الدار وتقدروا تشروهم واجدين. عندي كيلة قطايف محمصين، كيلة كاوكاو محمص، كيلة بسكوي مرحي، ومغرف كبير تاع حلوة الترك تقدروا تستغناو عليها، مغرف عشاء تاع الكاكاو من النوع الجيد، الكاكاو البني. درت مغرف عشاء تاع زبدة ولميت بطوفيا كراميل. نتوما تقدروا تلموا ب chocolat à tartiner، chocolat à tartiner، ولا تقدروا تلموا بالماء زهر، شوية ما زهر وال confiture، كيما تحبوا على حسب الذوق اللي حبيتوه. المهم هاد la recette تخرج لكم بنينه ومقرمشه. Donc هنايا كي نكملو لميتها بطوفيا كراميل ولات لي عجينه هكا، façonnيتها des boules. نتوما تقدروا تfaçonnيوها على الشكل اللي حبيتوه وتروحوا تglacيوها. انا هنايا درت شوكولا دادا بالحليب، درتها au bain-marie في حمام مريم حتى تذوب لكم، ما تضيفوا لها حتى اضافه. ضفت لها هكا حفنة تاع اللوز مرحي خشين باش يمد لي هذاك الشكل تاع Ferrero Rocher. Glacيو ال gâteau تاعكم وقدموه. هاولي كيفاش خرج لي. ما عليا غير نقول لكم السلام عليكم.